يا رايح وتاركنا مع السلامة، الله يكون معاك. لفيت على ناس غيرنا، ان شاء الله يكونوا جيدين معاك. كلمتين حطهم براسك. صاحب ابن اجاويد يجود معاك، لك كنت تطلب الروح يا صاح تلقاها موجودة. بس يمكن مسيرتنا صعبة عليك ومالك من جودة. تحية رجال الكرم، والجود ورث من جودة. لك اسمع بس تلقى حالك تايه وحيران، خبرني لبعت لك دليل يكون معاك. برضو انا ما بتركك.